الاغتراب اللبناني يا اخوان شقفة من لبنان. هودي الشباب، هودي المغامرين. طموح اللبناني كتير كبير. لبنان مش عم يقدر يكون قد طموح اللبناني. اللبناني عم بيهاجر ليفجر طاقاته. بعتبر اول واجب علي انه ارجع اقول له للبناني برا، لا، نحن عم نحضر حالنا نكون من مستواك، تقدر نحن نصير قد امالك. في حلم اسمه لبنان بقلب كل واحد منا. انا بتصور اذا عرفنا نستغل الفرص الموجوده نرجع نشوف هذا البلد. حان الوقت انه الصوره اللي بقلبنا تصير على الارض، تصير بالشارع، تيصير يرجع لبنان يشبهنا.